maanta waxaynu joognaa shaariqa macrad alkitaab book fairkii shaariqa kutubtan maanta aan tusayo inan Soomaaliyeed baa qortay namariyaynu baranay. يا هلا ومرحب. بداية شكراً على هالاستضافة. معكم أختكم أميرة حسن، صومالية الأصل من مواليد الإمارات. اليوم متواجدة في معرض الشارقة الدولي للكتاب، أعرض الإصدارات الثلاث. قبل ما يدخل علينا كورونا بسنة تخرجت من البكالوريوس. أول ما تخرجت من البكالوريوس على بالي الحياة الوردية ستبدأ بعد التخرج، لكني أنصدم إن كورونا يدق علي الباب يقول لي أميرة اقعدي في البيت. صوت الداخل يقول لي أميرة إلين متى راح تقعدين؟ ليش ما ترجعين إلى أحلام الطفولة؟ ففجأة تخطر في بالي آية قرآنية: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. كلمة سوف يرى أعطتني أمل، كان من ضمن أحلامي أني أصير كاتبة، فبدأت بأول كتاب وأسميته تخيل ما تريده وحقق ما تتخيل. أصدرته في سنة 2020. هالكتاب عبارة عن مواضيع تحفيزية زائد جزء من قصتي. يوم من الأيام كان عندي قصة ألم، مريت بظرف صحي، قررت أن أحول قصة الألم إلى قصة أمل. وبعده 2021 كتابي اللي يتكلم عن الأم والأب وصاحبهما في الدنيا معروفة، آخرهم فإنك بأعيننا في 2023. فجمعت 114 آية قرآنية على عدد سور القرآن، الآيات اللي فيها الإلهام والتحفيز. انطرح علي سؤال كثير اللي هو سؤال: أميرة متى ناوية تترجمين إصداراتك إلى اللغة الصومالية؟ صراحة هالفكرة في بالي، وإن شاء الله تعالى قريبا ربي يوفقني إني أبدأ بهالخطوة.